أتمنى اسماء زفلاون مرحبا سي سونار زرات المعارضية مرحبا سي سونار تدويل بوسا سيت مثلا بعد نوال على الدبلوماسية تمرتنا يميل الجهة هذا هو مازال قار نكوني قوة إقليمية قوة عظمى يمدنا دونيت مرة ستعرف سيسنا وكذا وال يمدبر نتمرتنا سي سالا بوليتيك نتمرت ساعة ونا قال الجناس مدنا كل على السلم مدنا كنا فكنا على القدر مدنا كل استعرفن القوة وكذا ونتبور شحال تيكتي شحال تيكتي دنا امدبرنا كاين تمورتنا ديال الجهة نظام بالك كلام غرسن تا مغني نظام إمي أن بالك انت ولك ماشي شو تقارنو هنين ولا شو دينا لافروف لام تبع انا على فكان برا الامور بران لا روسي كينان هنا كم كو يعني الجاروت نقبل راه البريكس خاطر بارمي لي كريتير باش ينوض نقول بريك الا قال البريكس الا قال سؤال الهيفا قال الجناس شو المعنى ينس الجاروت قبلنا راه هذا نكون سال الهيفا وكي عطاسيتي فهم ذي الجهة يعني كم قال الجزائر سال الهيفا قال عقن قال الجناس نتولي اول تمرتنا قال سؤال مم قال بوعرافن يعني ولا تيملاتي كي قاعد قروتي خدمة ديال ذي الرياض ذي العربية السعودية في غزة الجزائر وش كاع ميم با يعني هناك سوازاليس كاع ميم ريبريزونتوني كان من الجزائر ذي ثمناطني خاطر نوني ولكم كوز مرنارا أفدلن سوا نسمز مرنارا أفدلن لي حالا بوعرفن مسلمن سورتو بارابور على غزة سورتو دي الوقت عندها تبونا كي قال الله في راكيش تسمى إن كون إن كيني أو تفرون كيني سير سانسا أولنا باش ناويل نعاون مثلا لا بالستين ولا ما مع طافي يرزد ذاكي لندن وسناكي أول في دينار في لا بالستين يهضروا بورتون لندن يعني ولاش كان خير بوكي باش ينادي الصوت أول للجزائر قال لي ماساكي كيقدرون كذا غزة بصح ودي هضرات مثل تاكي هضره فينالمون ماشي سي با اون افير سونترال دي ثمورتنا خاطر اوفيسيالمون هناك لافير الشعب الجزائري وكل تورا ديال الوقت كي لي ماساكا كي دي غزة دا انت مثل تاكي لي زامباساد تغال داغ فلا مقارنة سمي الجزائر جديد كي اد نساوي شارتي كرت ادنا وين لامباساد نا ما عاد نفضل اثنا كانيس فرنسا سورتو اموان تي سنة تيكلت عندها تبوني هناك يزعف يرد لامباسادور انس الثمورت من بعد كرا بوسان كرا شهور من بعد في الله رايس رات بلا من ولا النتيجة اشمي ايتيارا اشمي تيدي بوش ميتيارا اذا سقسي بوطاس ما غنسن ما من اسبان بيسك نهضر في الاسبان افريداكي ايمي ابرك كثر 19 شهرات تقريبا 20 شهر ايمي تبدا لا كريز ديال الجزائر وكذا مدريد تنسمكتي الوقت ني مدريد تبدل الرئيس بارابور هاي نظرنا كي الصحراء الغربية انت تسوليكم كوا بالك الصحراء الغربية الماروكي زمر ايمان اينس يعني زمر اجري الصحراء الغربية وكي كي جان زعفطاس نايك لا بوزيسيون كي تخالف لا بوزيسيون تموال الجناس يدوكلن لاونو دونك وكي جان يعني زعف الجزائر ترد لومباسادور اينس مس سعيد موسي اونتر طون سعيد موسي جا فرنسا يوال لومباسادور دينا ايبا والسنة كي قعدان الجزائر تبدل الرئيس تخمد كاع لومباسادور جديد المدريد مس عبد الفتاح الدغموم وكي يقوغان دونك هذه سيسم الجزائر هذه مثل الجزائر دي مدريد اسقسي بطيسي مغناسن اشمي ثورة اشمي ثران هضره ليسبان تبدل الرئيس بارابور تبدل الرئيس بارابور على الصحراء الغربية ونوالها شي دونك اشمي تزاد تبدل الرئيس باش تشجع لومباسادور كي الاسبان دونك وكي سقسين بطاسي مغناسن يعني شو المعنى لا ديبلوماسي كي تمورت سزاف عتيد ديك لومباسادور نسمع عاد تكالمي شوية وبعد تير سؤال الدبلوماسي بولاش مشطح مزما دينيغ اولا كي مكيت ولا كرا إما غناسن دونك تمثلت بوساكيات مثلا لا دبلوماسي نقد الجزائر القوة الإقليمية. مسا نادي بيطاطاج دا مغناس ثلاثة كويسي فرنسا سي نادي رزف لك كما. الزول اخويا سليم الزول كي قال لي حسيس اللي قال لي تزهن كي الزرين المغربية شي ثما ازوف لوان صوفي سوان اكملنا. تربيه تنميت كما عزيزين دانا تانا كده سي توكيرس ماشي حيوي قاسي لا يونم دبانو كفالي سيدي سي حيوي زوف لك كما. ماشي حيوي قاسي. يحيى قاسي زعما الا كدنا الى قبل التليفون. مثلا نادر بطاطاش دابور انا فهمت un petit résumé يعني la crise كي diplomatique المدريد و Alger وكي les étapes يعني شو السبه اشيمي غلقنا يعني زمن les relations غير سنة موراياكي après قريب 20 شهر الجزائر elle a envoyé un nouvel ambassadeur وكي سونت باتنما 3 اتنوليتون. En Espagne, le 16 novembre, le ministre des Affaires étrangères de l'Algérie a officialisé la nomination de M. Abdel Fattah Darmoum en tant qu'ambassadeur auprès du Royaume d'Espagne, mettant ainsi fin à une crise diplomatique qui perdurait depuis près de 2 ans. La décision intervient environ 20 mois après le rappel de l'ambassadeur algérien à Madrid. Cette nomination, saluée par de nombreux médias espagnols, marque une normalisation des relations diplomatiques entre les deux pays, ébranlée par le revirement du gouvernement espagnol de Pedro Sánchez sur la question du Sahara occidental en mars 2022, initiée par la suspension du traité d'amitié en juin 2022 et le rappel de l'ambassadeur à Madrid, la crise a affecté les échanges commerciaux entre l'Algérie et l'Espagne, bien que les exportations de gaz aient perduré. Selon les observateurs, la nomination d'un nouvel ambassadeur signalerait un retour à la normale des relations bilatérales, offrant un soulagement aux opérateurs économiques des deux pays. La perspective d'une amélioration des relations suggère un apaisement des tensions qui ont émergé depuis le revirement de Pedro Sánchez en mars 2022, permettant ainsi une reprise des échanges commerciaux et une normalisation des liens diplomatiques. وكي la normalisation des relations diplomatiques مي مكيدنا الجزائر كان un ambassadeur جديد مس عبد الفتاح الدغموم هذا سمكتي d'abord اشيمي الجزائر تكزم les relations هاد نسليت بونا شوية نفس مسلتاكي وذا غن يونو نغمس سقسيت ناس donc شو les conditions باش اتقبلهم اتوغال les relations مزيك كتشكع من ambassadeur اسنسليت بونا شو دين. احنا كدولة ملاحظة فيما يخص الصحراء الغربية نعتبر اسبانيا والامم المتحدة تعتبر اسبانيا باللي c'est la puissance administrante tant qu'il y a pas de solution au Sahara occidental. هذا هو. طيب سيدة الرئيس يعني ما هو التخلي على مسؤوليتها. طيب سيدة الرئيس ما هو المطلوب يعني بالنسبة للجزائر من اسبانيا حتى تعود العلاقات الى طبيعتها؟ تطبيق القانون الدولي لا هو c'est tout. كان جاو اصدقاء كما كنا احنا دارين اصدقاء فالحكومة مش اسبانيا. مرة اخرى نفرق ما بين الحكومة والدولة الاسبانية. الدولة الاسبانية عندنا معها روابط متينة ومتينه جدا. فيش ما لازمش يتخلاو على المسؤولية التاريخية نتاعهم في هذا الظرف هذا. المطلوب منها هي تراجع نفسها. احنا كدولة مطلوب عليها تراجع نفسها وكذا وين ما استبونا في الاسبان باش نغال علاقتنا امزيك ثانو كنا ذا مس يحيو قسم كدنا ذا يونم دبانو كافاليا سيدي سيتو غيريس يحيو زف لك ما تصدق كثرة. أزول فلاون أزول كوين كونيك الحرمة أزول كوين كذا عند تفرن لوقا كاما فران تموت داخل تموت. طبيعي تنميتك كما مس نادر بطاطاش لازم ما تبوني هناك la condition الى l'Espagne elle prend responsabilité لا قد تتبع les résolutions l'ONU مكيدنا الى تبدل الرئيس par rapport الصحراء الغربية après قريب ثورة 20 شهر est-ce que l'Espagne d'abord est-ce que تبدل الرئيس يكشم تفهموا le retour ديال nouvel ambassadeur ديال l'Espagne. أوكتسيغال مس أوكتسيغال نعرف وقبل ما نهضر في سوغالين l'ambassade الجزائر l'Espagne إلا نهضر في الموقف ديال الجزائر. الموقف الجزائر malheureusement يبنى في la contradiction، يبنى في التناقض. شي ثما الجزائر سكوسنا 1962 راه تقار باللي الجزائر ما كتصور تدعمك حركة التحرر اذا دي دونيت وغير سنت البوليزاريو. وشي ثما نظن قار الجزائر المحايده، الجزائر كي لا برضو فيها ثمورت لله منه ديال قالك المحايده نتسا تخدم لي الاسبان بالك البوليزاريو كيما نسميه. donc باش نهضر في موقف كاين الجزائر la position كي تفكر الجزائر l'Espagne كسلا دي قال يتبع هذا ساعتي قال دي يخدم l'analyse الموقف l'Espagne الوقت اللي هناك بلي الجزائر زعف ورايحه عندي زعف. وعمار بلادي باش اسمه كاع عمر بلاني الوقت اللي قالك non ماشي كي سيسمى تاعك ماشي الغضب المؤقت اللي زعفه كاين الجزائر زعفه يدوما. par contre la classe politique ب l'Espagne لان الجزائر زعف تشح تعدي زعف تعدي تشحا الصدرو غنتنطوط ناري وربنا كني تناض وركازيس تروح سقام باباس مي تعدي زعف ادوار. وانا كنقارن التونسيين جيتي ولا ما جيتي كيما رحتي وليتي. la preuve داكينا السيدة شوف بدنا نلقى الموقف للجزائر حاشا لي شيترنين زعف ديجاجيتنت. دوك انا المقلد السارتي التسويح تنقالوت من la diplomatie من الجزائر نزما نسمي الانحدار، خاطر واش سميتها تخلق la diplomatie algérienne زمان كلا commencé ماشي 1954 اللي les trois délégués بالقاهرة، ومن بعد مارس 1954 سي الحسين فاس عفار بن سيد محمد يزيد فاس عفار بن المؤتمر باندونك سدو المدى ال gouvernement مزوالو ديك محمد الدباغي الويسين ديك كريم بالقاسم بيش ثلاثة ديك سعد حلب لاند دني اكس دبيره في السارتيت فبراني صوضنا النداء ال président لاشين le président تموري الشرق استقبل فرحات عباس اللي استقبلنا القران خميم الرول القران كنا نكومباري تسعة نيمير la diplomatie نيمير سي الدولة كاين الدولة تغال تتسولف تكوارش malheureusement خاطر même كنا نكومباري la diplomatie الدولة خير مزور اللي غاس والمفخره نحكم بالله نحكم بومدي مع ال minimum يفاني سعاني نوفري. donc محمد خميشتي ديك محمد خميشتي الوزير الخارجية نزرات les discours نتاع les Nations Unies نزرات داك كيف تتابع على الجناس مع بوتفليقه تما الوزير الخارجية الجزائر اختار فريديس الوقت malgré ماشي ذا بغاو كذوب معنو ساعة la diplomatie الجزائر صوت الجزائر شحال الهيبة malgré الهيبة ني تسد ما مسلفيع تاع تيمورا الوقت ني زرا كيف شو قاعدة mais ثاكين فين قالوا ثاكينا نحمد عطاف même العمامره ناس صبري بوقادو سيمارا تسكر ماس شحال سكرني وين مزمر زرف دي ثالوث مثل فرنسا سكر نزعف سكر في حبيبه سكر واه روحو الافا اش ما موريدي مثل الاسبان مثل وتصل تمورا عندك اللي تربحن على العيب في كاينه عندنا بلي هي كي وفي وزارة الجزائر ايوا كاين ادخل قيوس النتيجة اني اذا تخدم l'équilibre هي وقتي غير فاس خاطر ماشي في الطرق في la diplomatie algérienne على l'Espagne ثلاث ورقات l'immigration الهجرة ثلاث ورقات الغاز استخدميت 2 ساعات الجزائر استخدميت mais malheureusement استخدمها فوق خاصك الوقت خاطر قال صار قال يفهمن تسعتي تيغرانات سن même les moments ظروف جيو سياسية les conditions géopolitiques اني اللي قلقت تستخدم par exemple la carte الغاز عندك. نعم تمسات الغاز محيا تبوني الناس هذه plusieurs fois comme كاين كيكوني الغاز نحب سرار contraire نفكاس encore plus. اين طلبنا خاطر نكونوا سالا غفلوك دوك اسبانيول نسا مشكل الحكومه نس donc on va les fournir يعني donc ils ont pas utilisé la carte الغاز. مثلا ما اي قد ذاك لا معلومه زرد les conditions يخدم الجزائر الاسبان وقتني كنا نوع نسقرتشيش تمام ذاك البلاطو المغربيه les conditions يخدم الجزائر في الاسبان في الغاز ولا قرا غادي ينزل المروك يسمى تخدمش chantage نقران mais يعني هو نضر لو كان المقرن نضر انا في les sociétés algériennes لا دغا يخدم نقرص عرف الصناعه الصيدلانيه لوجينات هذيك لوجينات ندواوي لوجينات électroménager ياكل les raffineries الجزائر ياكل surtout ال papier البلاستيك كذا كاين تساوي داك كلشي تساوي ديك l'Espagne à la fin زراد شو ديضران ال marché algérien ديال الجزائر تخدم تروح للجزائر تخدم la crise l'Espagne ما تستغلي الحكومه سانشير à la fin و ودعيوذا حاشا زعفني كان الشقه عرفت الشحنه للغضب الشحنه ديال الغضب السوريت وغال وش عندنا résultat ايديوي المروك اريد بلا رئيس l'Espagne ورث بلا رئيس الصحراء الغربيه en plus شفت بلي كلمت 13 في l'Union européenne malheureusement bon دينا malheureusement par rapport الجزائر يقلان مثلا يعجبها سميتي la proposition بالحكم الذاتي تصل ثموره ورايح وسني دي الدوله تصل ثموره انا يفهم. على كل حال تمثلتك بالك رزداد خاطر pour le moment زرا exactement les positions نظام pour le moment الى les résolutions l'ONU يدينا يعني الحكم الذاتي لا قضيه لي plutôt لا قص كذا ولا صحراويين. على كل حال تمثلتك نوالا غورس يعني ارزدات mais تقيمة ثمسة تقل l'ambassadeur مس عبد الفتاح دغموم مس يحيي وقاسيك شينامك السباث هم كتولين ما غنسم كدناك مثلا نادينا السباث la crise كي مازال سميت صورة قريبة كدنا قريبة 20 شهر ومازال la crise les raisons مازال ما دينا السباث ني ال déclenchement la crise كي مازالت بصح l'Algérie تبدل الرئيس وتجكا l'ambassadeur. C'est quoi la فهمك شي تمثال تاكي c'est l'aveu c'est un échec تبدل استراتيجي نعم فهمك شي. C'est un aveu d'échec, cela va sans dire. Nous l'avions toujours dit que les relations internationales, avec des réactions épidermiques, ce n'est pas avec des états d'âme qu'on gère la diplomatie. Voilà, avec l'Espagne, voilà déjà avec le président de la France, Michina, le pouvoir algérien, c'est un pouvoir militaro-politique. Il a poussé le bouchon jusqu'au fond du flacon. معليش ماشي حيوي قصدي عليك puisque ولد مقران تهضرات في les ambassadeurs كي de فرنسا شحال تيكلت ça la vidéo كي en 2 ans et demi, 3 ans, même pas. L'Algérie a convoqué son ambassadeur trois fois. Une fois c'est l'Espagne, deux fois c'est France. نوري la vidéo كيك ما يحوي قاسي باش حيا وليك ودوغا غوري. وأمام هذا الوضع غير المقبول الذي خلفته هذه التصريحات غير المسؤولة، قرر رئيس الجمهورية استدعاء سفير الجزائر لدى الجمهورية الفرنسية على الفور للتشاور، يختم البيان. أكد بيان لوزارة الشؤون الخارجية والجالية الوطنية بالخارج أن السلطات الجزائرية التي اندهشت من التصريحات التي صدرت عن أعلى السلطات الإسبانية بخصوص ملف الصحراء الغربية، وتفاجأت بهذا التحول المفاجئ لموقف القوة المديرة السابقة للصحراء الغربية، قد قررت استدعاء سفيرها بمدريد فورا للتشاور. أمر الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون الأربعاء باستدعاء سفير الجزائر لدى فرنسا سعيد موسى فورا للتشاور، حسب ما أفاد به بيان للرئاسة الجزائرية الذي أضاف أن قرار الاستدعاء يأتي في أعقاب المذكرة الرسمية التي أعربت من خلالها الجزائر عن احتجاجها بشدة على عملية الإجلاء السرية وغير القانونية لرعية جزائرية يعتبر وجودها على التراب الجزائري ضروريا، وذلك بقرار من القضاء الجزائري. Mais convocation d'un ambassadeur, normalement c'est un cas exceptionnel كي تمورا، mais ماشي حاجه سهلا. بصح pour moi, apparemment تمورتنا كيدنا ما c'est pas un état d'âme زعف كان داوي l'ambassadeur نس c'est quoi يعني الزعف la diplomatie الزعف la diplomatie sans stratégie, sans vision. نعم تفهم شي تمثال. Épidermique مي يهضر كان البعض ذكرن ذون استرجل ذون العنطريات et cetera, sans prendre en considération réellement ce qui va engendrer une telle décision. Si on se limite qu'à trois cas que vous avez cités, bon, je sais qu'il y avait d'autres et il y en aura d'autres. Même حبس كان داكي هذه اللي غير زدات نوالا كل كاكي زعما ils ont conditionné le retour des relations à la normale. حاشم هذاك لا تبدل التسويات ils ont demandé des excuses, ils ont rectifié un petit peu, ils ont revu leur position. نوالا le président français, il n'a même pas demandé des excuses et pourtant il a laissé entendre des propos très graves la nation algérienne. نولاس يروح دار راقي الجزائر sur invitation du pouvoir algérien يروح دار راقي الجزائر. نولا بوراوي donc c'est toujours des Français là, le plus normalement du monde. نوالا vers le cas de l'Espagne, toujours avec la même position. Du côté espagnol, à chaque fois, c'est le pouvoir algérien à chaque fois qui, après coup, دي احقاد كي خسرون دي l'affaire, donc il rectifie le tir. هذه عاود هذه شكا l'ambassadeur. نوالا ce genre de réaction ماشي كان لا sur le plan diplomatie, même sur le plan politique. نوالا شحال مره غيد نهضر في لم الشمل راساكي النياريه ماشي كان يعني ذي كلش. بصح ماشي حيوي سمح لي بصح les positions كيما quand il convoque les ambassadeurs وقال يقربنا رودافو الذوب الالكتروني ما les militants يقربنا رودافو ديال الفيسبوك هنا يقارن quand on convoque un ambassadeur, voilà, الجزائر قوه عظمى، الجزائر تقعد تاكل من دائم، الجزائر ماشي مزيك تورا تكشف الطابله elle récupère son ambassadeur. هاكي c'est une preuve comme quoi الجزائر ساعة والت قال الجناس وقال le discours ينسلك قربو قد يتقربنا رودافو. Mais c'est malheureux, mais يسورا مي وغالن مي يسورا وغال les ambassadeurs كيا وغالن اما غير فرنسا اما غير l'Espagne وغالن ما ولاش شو بدلن, c'est-à-dire نكوني خسرن ما خاطر ما مقلب les relations avec l'Espagne نخسر نتزري مثين نخسر, c'est des milliards, des milliards اين نتا qu'on produit chez l'Espagne. Après la détérioration des relations, نوغال نتاغ سي ثمورا النظام ثمورا كي تاغنت ال produit chez l'Espagne نكوني نتاغ à des prix exorbitants وفكن من بعد les entreprises algériennes داكين خسرن تاكدو الجزائري يخسر, mais le pouvoir algérien وريش لي ما يخسر وكزوز ما ولين les prix ودياكس. C'est la cinquième roue de la charrue, et ne fait pas partie des préoccupations du pouvoir. Le plus important pour lui, c'est de se montrer comme قوة, rappeler l'ambassade, من بعد après les conséquences, parce que ce n'est pas eux qui payent, c'est le peuple algérien qui تخلص نيسني ثاني قصف نسن. Le plus important سوال هاسين l'Algérie تقوى يعني غناو تقوى عطينا la rappeler son ambassadeur, mais نعاد après coup اسرن ما كاين وري والو, c'est très grave, c'est très grave. Très bien, très bien. يحاول عليك. L'image de l'Algérie روحا. قيمو كنا عليك مس نادر بيتاتا صورة la vidéo كي شحال تيك يساولنا كا l'ambassadeur نسنار تمورت mais أمكد نيغ la réaction كرا بوكد قبل دافو comme quoi c'est une preuve الجزائر تقوى، الجزائر ثلاثة مكانيس، الجزائر تسقود les pays étrangers. الميت زعف كان récupérer l'ambassadeur, mais la remarque, c'est نذير. Par exemple, l'ambassadeur l'Espagne, mais plutôt الجزائر مي كان l'Espagne, il y a une petite dépêche يعني هضرنا. Quand ils l'ont convoqué, c'était les télévisions الجزائر, voilà, on a convoqué l'ambassadeur, on a rappelé l'ambassadeur للجزائر تمورتنا, les réseaux sociaux كاع شعلنت, voilà القوة العظمى. Même l'affaire بوراوي كيف كيف, même l'affaire ماكرون ميدي يهضر في الجزائر كيف كيف, mais إيمين نبدل راينا نسكت نجكا نتا l'ambassadeur نادينا, la réaction elle est très très timide, يعني تورينا exactement هاشمي ثران. Est-ce que un commentaire في مسألة كاسين هذه؟ Commentaire في مسألة زعما المعلومة من l'affaire البريكس وقبل اسمي كنا الجزائر مرشحة للانضمام الى البريكس, وقعت روحو وقع نسي ضبان وقع نسي معرض وقع المغرب وقعت البارود وقعت الفانتازيا, mais اسمي درنا بلي الجزائر قبل لا ما كناش موري اللي تسويت ايقاص اللي فراورا ما يجي نقدر انا كي قال فرنسا الجزائر اي ولا بلي يعني malheureusement الا ذكرين سلاين قال لك في القرن السادس موجهة للاستهلاك الداخلي، موجهة للاستهلاك الداخلي. السلعة قلنا تشجع تي يقلن برينس معنو ارمل بس نتصوروا السلعة قلنا الكذوبات يتمنن. بصح ما سمحك الاستهلاك الداخلي, بصح كي دير مثلا يحيى وقاسيس دود من الجزائر خسران ديال تمورا النظام, يعني même تولا الجنسات توالين de rappeler l'ambassadeur ومن بعد ثرون, يعني tout ça, c'est l'image de l'Algérie qui est touchée. اش العن قوذم باش قوذم يسعى السحين سعى الناس الا كريد جان يتسمى ما ذي السرفيت ناضي l'économie, الا كريد جان يعني انواع حريش ولاش تستبعد. Mais الا سما voilà président de la République كاينين vote كاينين الشعب الجزائر يفوتي le 12 ديسمبر يفوتي في ال président ازكاني au lieu de neuf يقاد يلان الانصار من الرئيس يقرب حنا يقاد يتفراني au lieu de neuf قبرين نفاد العباد يلان يقاد يقارن تبون مزور جماعة سكرات كاين c'est des millions d'Algériens qui font 12 12, donc شحال مستحيل اين شغل الحياة كينا شغل نجاد نيوت la plaque نجاد ما فرجي بس من بعد c'est bon اورد كان الحياة يقاد كينا تسحينا راي مازال تسحينا راي ما اسكيديفن وتمن الكذوبات نزرا بلي نثني زاني ما سكيديفن وزرا بين الغاشي زان سكيديفن وتكمل رزدات تكمل رزدات c'est la propagande. المهم صعد شو راه تهضروا لي 5 دقائق la télévision ولا ما الكذب الا شغل ما كنحتو في الناس سكيديفن la preuve ولا الشهر يقدر غادي غادي بي اس ديني سكيديفن نولي زران بلي غاشي زران بلي سكيديفن وتروح هكا يدير كذب تروح ستوزا في قودم لا ورد قيم الحياة وصار شو يقيم. صح بس نادر الدغال غير مقدنا شنو يعني وسانا حاجة بس تحنقز بصح تاسيك تولين تخلاطاكي مازال عندنا ولا كاع كل حال بالك ماشي كتدينينا, mais تخلاطاكي ماشي كان la diplomatie دي كلشي, يعني لا تدمسة تسلك لا تسرتي تسلك لا امور متي تسلك, يعني est-ce que c'est général وزميرانا نسقمي اولا وين حرجه تمورتنا ام la diplomatie كلشي نعم كثورك. يقيم la question qui se pose انا ولا يسقم خاطر مثلي ثورة مثلي en réalité malgré خضايا غيني غادي يقول سميتني ثورة مازال نخدم الحرب المواقع مازال نخدم مازال la guerre l'écran مازال وين يغفلنا دي في مانيش يوفق وين يقف لنا دي في مانيش في الحبس وين يقف لنا مانيش في الحبس ماشي محادث نغير نثني مساكينا نثني مش فاهنا ثورة البيت نشوف البيت نشوف نورا يدخلنا الحكومة ومن بعد الحكومة كاينه بويا في الحكومة يون يدخل cachet يون يدخل les dossiers انا ثورة بويا شو قدران يون العسكر حكم بصح الهضرة نسيك عداير ال clan présidentiel دخل cachet ما اللي قال لي la sécurité militaire دخل ناس les dossiers ومن بعد تمع بويا ثورة ومن بعد يقول لا تساتيف. لا تمسالات او ولاش secteur يقلان la priorité غورسن نثني غصنا ويا رسمي القمع يعني la répression ونا ديفانا ديالنا الحبس ونا ديفانا الخدمة صار يس donc ضمن باش فقراء الحدود mais الا بغي راسل chaque يوم يكتب هذا اي كاين l'exemple كان سليم اسمي يولي العمار ماشي العمامره اسمي كسن العمامره يولد عطاف ديك العطاف قال 16 مارس 2023 قال déclaration هناك بلي روح ن critiquer اك les ministres des affaires étrangères يعدل يتمنى لك بلي شغل ديال فلو دي وين بهدل اكو كادي لا نكس اماكن الوقت بوتفليقه ولا الوقت زروال يقال يدفن ثلاثة كذا كذا بهدلن السفر ديال رامي شينا تقرض إذا كنا بهدل ثلاثة كذا الجزائر سيدي احمد عطاف ما الجناس زرا ما ويكيل على خاطر ماشي ديك يهضر فلاس اليوم جا ما برك عارف ناس يعرفوا ربي ياك المجاهد عبد الحميد مهري عندي هضروا بحال العطاف ويتيلان يتسمى زرات ويتيلان زرات شنو ديك كل كيدي صوربا زرات باباس شنو قال la révolution كنت فيها بين شحال دو حكاني كيني اون بيرسونا كيدينا اما الاخضر بوركع انا مهري la conférence داكشي كرا désigné اليوم انا مع العطاف يقلان يسعى بس يسعى ومزرو يا فوحان مزرو تمارك les détails معنو قلنا ايضا قام في بلي بهدل خصنا جوج من ثلاثة على الجزائر ومع باش كينا كيضرب خاطر ولاش ولا désigné او ديك الشيء اللي كان même العمامره بخصوص العمامره تسمى سفرات وقبل السفرات ومن بعد سالينا الامين العام ولا لا ولا معليش انا اسمح لي خاطر صوتي الى وقيل la connexion y a problème la connexion تاع وليت ما تناشو قلن مسألة يحيى قصد وغلا ما كون كتشيني نادر بطاطاش يعني ساكي ام كولا تقارن يعني la diplomatie ونسارا diplomatie لو كان نهضر في l'économie ونسارا l'économie لو كان نهضر على النارو سرتي ونسارا politique يعني ندير ساري كيف تسرتي تندير زما سنسمح مزما غادي انا هذا فاش نسمح هذا شن لا culture يعني ولا شي شغل حنت مثلا سي حيوي وكي سي كامام حاجة سقراحا mais اتصال كاني ولاش حاجة ولا شي حاجة شي قفدنا كفي دار نيس ينادي زوخ سيس. Effectivement ولاش احريش يقفدن في دار نيس ولاش اين يسدون دي ثمورث ولا قرا نغلط ماشي ازافون وريفغارا دغا la situation كي خاطر يضرب بلي تيدير الحيط يضرب بلي يخسر دي l'affaire يضرب بلي il y aura une explosion sociale mais اشو لا يضرون ذي يساون قارو وذافو وريد دوكلا الراي نسن ولا تمشاورنا راه même pas كل يوم يتسيين امشى راه الرزواير donc c'est la lutte des clans ور سعنا راه une décision commune et c'est pour cela نتوالي كل contradictions اكيم كل يوم شو تخدم كل يوم امشي تخمم اي ذيني mais نوض غير السوايع اشفانتا jamais يعني فريق le pouvoir algérien ام الخطريه il n'y a jamais eu division au plus haut sommet du pouvoir comme ces derniers jours. C'est très dangereux pour le pays. C'est très dangereux même pour le pouvoir. حتى نكون نقريسيد même قبل الحراك avant donc 2019 نقار وذافو هسا هو اين قلاق تخدموا هتا اين قلاق تصلحوا هتا اشو الصواب هتا هو كي زين وقمره ومعنا ذي الوقت نوري سلاران ولا باللي يضرب الحراك نظرا اشو قرانا ذي الحراك mais cette fois-ci. Cette fois-ci, encore une fois, أقلنا à travers المغربية نقراص ماشي ذواكي ذا فريد ماشي ذواكي ماشي تاكي تسرتيت ماشي تيكي les décisions يجي الزمر l'Algérie اتفغ البرلمان ولكن ويسلارا ويزمير غادي يسن سي الجهه يزرا il ne peut absolument rien faire. Personnellement, on assiste à la fin du régime, pourvu que chaque Algérien doit assumer ses responsabilités, doit connaître الشغل الصواب ثمورت غير تواغيس. بصح ماشي حيوي يعني هذا هو sûr ça des stratèges, ça des conseillers او اللي حاله قلت كانت قدنا ما كنكونوا سويسيون نتاع يزرع في تمثالنا كل يعني فاش كتكلا سي يحيى ورزدات يتكلا avec الوقت تسقم الامور ما يتكل بالك تيفرانا قد يلحون بالك داو ناس الوايا جديد هادي تسقم الامور هكذا ذاك هادي يتسون c'est quoi فاش كتكل يعني باش تكمل حاله كاكا سي يحيى. ولاش فاشو يتكل ور يسعى فاش راه يتكل pour le moment يتكل في l'instrumentalisation de la justice يتكل في غال الامان محسوب في la répression et cetera, mais كي يبغوا يلي الحاله كي تبغوا s'utiliser la force, mais il viendra le jour انكا امذان السؤال تسواح insupportable نوالا العباد قبل المرصاص ولا العباد قبل ثواغيوين في مقرانين خطر مرا فوض في ذي سيغس والزمير دارا توخرج غير دفير الساقي كنين توالين النص بوجدوز ماشي زمر غادي 90% بوجدوز يتعاش ديال الميزيريا تفركنت ولاش شو قلان دي تمورت اني absolument rien du tout. هذا ال secteur ديال l'éducation تواغيف ساكي زمر توا ما 40 élèves dans une classe تمقل par exemple système d'évaluation مازال كان وين كان les examens زيك كان شحال يذكر البراش c'est le circuit de l'école, tout simplement parce qu'il a échoué dans un examen et pourtant de l'année il a bien travaillé خدم مليح لو كان دوال كان غير دفير انا في système ني la fiche de synthèse نين زيك كسنت quand même ça peut aider ثورا ولاش ولا تخممنا راه même pas comment y remédier. Donc ساكي العباد داين تمقل sur le plan économique شو اللي يضرون تمقل sur le plan des libertés notamment التواغيت c'est une grande catastrophe يعني كل شيء يغلق اشو صنويض مرايلي كل شيء يغلق قارن الضغط يولد الانفجار la pression elle enfante l'explosion ودي c'est naturel, c'est tout à fait normal. Donc هذا هو كاع ما كدني les jours sont comptés parce que la situation كي التويغ الكواغيف. مسا نادر بطاقة الشمس طوال يعني هذا هو فاشو كتكل ستون تزال رفير مازال دينا يناير ولا رفير ستون على c'est une fuite en avant كتشيني يعني quand même سويسونو نزران لي حاله ياكي زران الكارثه ياكي انت شي متكمل فاشي متكمل قبري ذاكي ومالك من قبري ذاكي سنه الحاله سينادي. سمحي كان خويا سليم voilà ال sujet وسكينا les relations ديال l'Espagne بالك bon نهضر في راينا نهضر بلي في la diplomatie algérienne تصور قلت ولكن نهضر في ولاش مشكل mais الا وين نهضر راه الناس باش تعيد مليح. الجزائر la crise اللي عندنا نشوف l'Espagne تخمم في الرهان شوف الرهان اتغضل بيدرو سانشيز بالحكم هكا نهضر déjà في الناس ومن بعد النظام اتغضل بيدرو سانشيز مع لوسي لما نظري الجزائر زعما صح الصوت bien غالا راك تسمع très bien. Très bien. الجزائر تروهن كيون الحليف اللي قرنات بابلو إغليسياس ما إلا يصحى يسمى اسبانيولي بابلو إغليسياس ديون la gauche, l'extrême gauche تكرهين المروك. المروك غش توالي بلي الحكومة بابلو اغليسياس وين اللي الحكومة كاينه l'extrême gauche قال بي الحركة الانفصاليه الا كنت ديال المون ولا دا البوليساريو ومن بعد قال لك شنو يديروا الا المقارنة التحالف هي شانس الحزب ديال اليساري ما كرساش ومن بعد ولا هو la présence بابلو gouvernement الجزائر تبغى ولا ديال سانشيز ما عندوش ولا تعرضوا منه الجزائر عبد الفتاح دغموم ماشي ثلاثة ديال التشجيع مي تسكر باللي الا ولا يضمن les intérêts داخل ال gouvernement سانشيز malgré c'est chef gouvernement mais التحالف الى ديال d'ailleurs ال parti républicain ال parti ديال la gauche وحواجنا les voix حواجنا les députés غادي نسعى la majorité donc ثورة الجزائر انا كي غادي تضرر اسميت تروح باش هذه في chances ولاش mais مازال 50% les chances. Après كاينه المروك تسمى ترى l'analyse les Marocains vers ال gouvernement كاينه نشنسس ماشي نتفق سعادة تصل التشاؤم ال gouvernement واش راه هنا الغرس كاينه هي الحكومة الجزائري مازال يضمع بلي غادي يستخدم l'extrême gauche خاطر même سما صحاب ديال l'extrême gauche باللي c'est des alliés les militaires algériens même historiquement يدرس déjà même la révolution d'Espagne تسمى l'extrême gauche اللي ترفدت الجزائر les années 70 مازال يتشوف الجزائر. ماس نادر زهرة الى داغم ترى كان الى غفل la connexion زهرة هضر اكتسلا كيما كان اولك مش غير معليش ولا شوية لا بلي bon les دينو تاكينا بلي الجزائر غاس يروح 100% mais مازالت معك 50% ديال داخل ال gouvernement هي جديد التحالف ديال les républicains هي كويس la gauche l'extrême gauche l'Espagne. هي تمثال تاكي ميدنا انا هذا فوتوريز راكم كالي حاله خرف دي partout ولا شي حاجة شي حناك نلاق الحالة مكدن انا la diplomatie لا l'économie لا يعني الثقة انا la légitimité c'est une fuite en avant يعني تزال يلحو malgré يزراكم كل حاله tout est en rouge نا يتشكل في الحاجة يتشكل في الوقت ما عاد تسقم الامور نعم شنو سي نادر ازداد هذا هو الجزائري d'ailleurs من بلاد شحال تكالي من بلاد les occasions بلي لي دي مدبر كي تسعتيت الجزائر ساعة كان يبدو جلسيما كان يبدو كلابي كان يبدو كال ministère انا كوني مازال نزيد غاس ماشي officiel لان كوني مازال تعيشي la politique احييني اليوم اقتلني غدوه مازال اذن سيدنا تخممنا في العادة سيدي ال marché ومن بعد نولفا la crise البطاطا نزلنا la crise ماشي كيسقرن النظرة الاستشرافيه بعيدة زعما شو يضرب اشارة زونوس قول شو تزورنا لا شو تخطي هذا راجل من نظره la crise هذا زلات فرونا عندنا فيرني donc تسعتي الجزائر تسدو ال principe احييني اليوم وقتلني غدوه malheureusement. Et c'est quoi le risque سي نادر؟ ال risque نثني بيت نسوكر نثني سعادة في خامن l'Europe سعادة خامن الامريكان les comptes نتشورن وسعادة شي risque في الناس ال risque لا في كذا الجزائري كان كذا الجزائري قال مازال يطمع اللي مازال يطمع مازال يطمع يعيش ديال كندا le risque le risque بلي مثلا تخرج من بعد وتتناول تيفرو mais غادي تفرق غير بنايا ما بين le risque اقرا déjà géopolitique la Mauritanie مالي déjà ليبيا risque كبير risque risque. معلش. ماشي حيوي قاسا ولا نقولك مع عزيز كشي هذا en tant que responsable du RCD, toi le RCD, c'est un dernier un communiqué. Attention, ولين comme quoi c'est un communiqué courageux هذا دافعين هذا انذاران ديال 4 3 طاسي demandé انا هذه لين des réactions كي كامي كيف le RCD في امور نظام اين انا تذا مساني انا les décisions وذا خاطر هذا فوت انا يقدش واحد ثاني واحد ال terrain يلعب انت واحد بلا المعارضه بلا l'opposition تشيني يعني ولا قالت مسالة يحياو. En tout cas, pour nous, au RCD, nous avons toujours assumé notre rôle de parti politique pour l'intérêt du peuple algérien. أنكا نوع إلى إذا تتني c'est notre devoir que les autres fassent de même. Mais pour le moment, qui n'a à chaque fois des contradictions à chaque fois un ordre نزرا باللي تيلينتد des explosions اما ثاني يضران le 5 اكتوبر 88 خاطر ذي الوقت ني فزانت لحالة تمورث ذات الحوغ تواغيتي كردو اذا الجزائري ذي 19 نوالا اسمي بغان d'imposer cinquième mandat يولي الحون ستكاليش ولا اشو قدران. Cette fois-ci, c'est la même chose. اقنا نلحو un autre soulèvement. J'espère seulement que le caractère pacifique, c'est lui le roi de toute initiative du peuple algérien. Effectivement, le changement tant souhaité par le peuple algérien, tôt ou tard, vu la logique du pouvoir, il toujours ذي ال pourrissement تكمل toujours نهار ثمورث غير تواغيس. C'est tout à fait normal كنت le changement est inévitable. ماس نادر بيطاطا وين قرار وركيك مع عزيزنا في تمثال تاكين بوزكال الجزائر. ماس نادر بيطاطاش. نعم تسلي la question. نعك مازال دقيقة ولا نقارو في تمثال تاكي بوزكال الجزائر l'optimisme, message de وسيرم نعم ثوراكشين. ولي وين قالوا غادي نظهر في الجزائر ولاش l'opposition يقيم بلا سيدي يقيم ليتوالي mouvement يوغال نتي mouvement la résistance يتوالي يقيم officiellement les partis نظنين زرا سواكسن les associations سواكسن donc نظن شنو كاينه هذه القمه كاينه شنو الجماعه اللي عندنا كاينه هادشي كاينه كنقارن proverbe تسخرت شعر تشمع ولا تقيم نصر ديطلع مازال يقراو مازال العباد يترجيستي خاطر كاينه ماشي الاحزاب السياسيه نعم المعارضه قامت بحركه المقاومه c'est la résistance مازال يتجيري طبعا هذه اللي اوسكا اخر ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تبدل العالم ان شاء الله. وقال سير من ناسي نادر يعطيك ساق مع عزيز نادر بيطاطاج دم غنس تيتي كوديسي فرنسا ماسي حيوي قاسك شكراطاس ما وقيل دبارو كفر لا سيدي سي توغيرز لا يكون يتمثلكم شكراطاس مي تقم كنا في كاميرا تمزون ان شاء الله تاع نهار وزكا اردينا قبلنا نربي والسلام عليكم.